عليكم، شلونكم طلاب؟ ان شاء الله بالف خير. وياكم الاستاذ عباس على الغالبي. طلاب ان شاء الله راح نتكلم بهذا الفيديو عن 3 عطل اللي اليوم انطوهن. السودان انطاهن في مجلس الوزراء 3 عطل، 3 ايام عطلة. فضروري تشاهدون هذا الفيديو حتى اقول لكم اياه محافظات. هسه هذا خلصنا من عنده. طلاب اشتركوا بقناتي مال اليوتيوب، اكثركم ما جاي يشتركون حتى نوصل لربع مليون قبل نهاية السنة. طلابنا، العطلة الرسمية راح تكون يوم 25. إذا تجون تشوفون هنا السوداني يوجه بأن يكون 25 كانون الأول، يعني هسه هذا 12 25 12 شهر 12 يوم 25 اللي يصادف الأحد. هاي راح تكون عطلة رسمية لجميع المحافظات، لأن جاي يسألون أستاذ يا محافظة فقط للمسيح يعني فقط للشمال؟ قل لك لا، يوم 25 جميع المحافظات. أما يوم الاثنين راح يكون لأبناء المكون المسيحي يعني فقط للشمال. تمام. هسه يوم الاحد جميع المحافظات، الاثنين لا، راح يكون الابناء المكون المسيحي عند الشمال. وان شاء الله احنا ايضا ننزل لكم، احتمال راح يغير رايهم يصير الاثنين عطله رسميا جميع المحافظات، ننزلكم بقناه مال التليجرام، يعني كل شيء راح نبلغكم. قناه مال التليجرام ايضا باول تعليق. اما العطله الثالثه راح تكون يوم 1/1. يوم 1/1 راح يصادف ايضا الاحد، فايضا راح تكون عطله الجميع المحافظات. يوم 1/1 الجميع المحافظات. يوم 25 هم الجميع المحافظات. طبعا وصلنا نهاية الفيديو، في امان الله وحفظه.